شكرا للجميع على الفيسبوك، على اليوتيوب، تويتر. مرحبا بكم. شي واحد يعطيني واش الصوت مزيان؟ الله يخليكم. مع الصوت باش نعرفوا راه سامارش. كوكو كلشي مرحبا. يا تيل دي بورت. وي عطوني شي دقيقه وانا معكم. وي انا كنحاول حتى غادي نجاوب على شي اسئله كنشوفها. مرحبا. شي واحد فيكم الصوت؟ علاه ما كاينش الصوت؟ اوكي الصوت ما كاينش. هذا هو المشكل. مشكل الصوت. لو سون ديسب. اوكي يعني الصوت مزيان. واحد انا كتب لي مزيان شكرا. واحد كتب لي الصوت ما مزيانش. بون كلشي كيكتب لي راه الصوت مزيان. مرحبا بالجزائر، مرحبا من اي بلد. سي مصطفى التاكير مرحبا. بي سور 10 ميرسي. مرحبا. وي the voice is clear. thanks a lot. مرحبا. الصوت مزيان شكرا. كنظن راه حنا على الفيسبوك وعلى يوتيوب وعلى تويتر. مرحبا باي واحد. مرحبا بكم. سي بون. اهلا مرحبا. راه لا شفتو كندوز لي كومونتير ديالكم اون لين يعني باش كلشي كيشوف الشفافيه. هذه هي مرحبا. كاين دائما الجديد. وي دائما الجديد راه سي حسن. وي دائما الجديد. هادشي علاش باغي نتكلموا اليوم. شيربروك مزيانه. هاد لونيفرسيتي شيربروك غادي نتكلموا على بالنسبه لي زيتود. وي بون كوراج. ميرسي. دائما الجديد. الجديد طون ان عندكم باغيين كتكون عندك ديك الانسياتيف وعندك ديك لومبيسيون باش الناس مهتمه دائما بالهجره. ما كنتكلمش على شي ناس مهتمه بالهجره. وي مرحبا. مرحبا. كيسيون باس. بون هاد الاسئله كلها غادي نحاولوا. عطوني شي وقيت. انا من تونس. مرحبا تونس. مرحبا من اي بلد. ناس مرحبا بكم. كنحاول نستعملوا مصطلحات اكثر بالعربيه حيت كتجيني التعاليق من شي دول من سوريا لبنان. كنظن المغرب العربي ما عنديش مشكل كتفهموا اللهجه. سيرتو حنا والجزائر نفس اللهجه تقريبا. تونس تقريبا نفس اللهجه. شي دول عربيه راه كنحاول نستعمل مصطلحات اكثر. ولكن خصك تتكلم فرنسيه ولا شويه الانجليزيه ضروري باش تهاجر لكيبيك. هذه راه من الشروط. يعني ما كنتيش كتكلم انجليزيه ولا فرنسيه راه مشكله. وي شكرا. وراه هو هذا لا تكنيك ديال الماركتين وتكنيك ديال الناس اللي كيدير. خص يكون دائما لي ميساج يكونوا ساهلين. ماشي لغه الخشب غادي نقولوا هي هذه. خص تكون المعلومه سهله وفي متناول الجميع. وي هذه هي لا تكنيك ديال الكومينيكاسيون. هادشي راه كيقريوه هنا. كنظن الناس كيديروا كومينيكاسيون داكشي كيعرفوا هاد الامور هادي. لان ملي كيبدا يكثروا الكلام ومصطلحات داكشي سا دوفيان بلو كومبليكي. يعني ما عندها حتى شي معنى. شكرا. الجزائر بحالكم بحال اي واحد كنصحكم بصفتكم فرانكوفون. حاولوا نوفو برونزويك مانيتوبا وكيبيك. كيبيك كتبقى تخوازيام شوا. لان كيبيك فيها شي راك عارفين لو باك فيها اريما سا برون اونتر 2 ans 3 ans باش تاخذ اريما. مانيتوبا ولا نوفو برونزويك سي دي فرانكوفون كوميم. 1 an 6 mois من بعد عامين تاخذ لا ريزيدونس بيرمانونت. بون واحد الموضوع كنتمنى شي الناس اللي شاركوا في ديستيناسيون كندا. راه اليوم تقفلات الناس ديال مارسي ليون. وحنا نتوما راك درتوا واحد الحلقه في ديستيناسيون كندا. راه اليوم راه داروها اون لين على لونتري اكسبريس لي كونطرا لي زوفر دومبلوا. كنتمنى الناس يكونوا شاركوا لان مهمه هذيك ديستيناسيون كندا. كيف كنقول راه باب كبير باش تدخلوا. لان فيها مشغلون لي ريكروتور لي زومبلويور كيكونوا حاضرين في الصالون دومبلوا. كيدير معاك لا عجبو البروفيل ديالك راه كيدير معاك دي زونتروتيان اون لين فيرتويال. وما عندهمش لو ام تي. لو ام تي راك عارفينها كنظن الناس اللي كيتابعوا هاد الحلقات وداك الشيء. مرحبا. لو ام تي يعني كيقدر يعطيك اوفر دومبلوا بلا ما يدخل في ديك الاجراءات ديال يلقى مواطن ما يلقاش. راه كتعرفوا شنو هي لو ام تي. علاش كنشجع على هاد ديستيناسيون كندا. راه درت حلقه عليها وراه اليوم سالات. وراه الناس بون
كنتمنى لكم حظ سعيد. الناس وجهوهم دي زونتروفيو ديال هاد لي زوفر دومبلو. غادي نتكلم لكم على المكسب ديال التشغيل. وي بزاف الاجوبه الاسئله سيرتو البارح جاتني وكنشوفها في التعاليق. غادي نجاوبكم ونوريكم واحد الطريقه واش كاين، شنو هما العقود اللي كاينين. دائما كنقولوها وكنعاودها، هادشي كله العقود مجانيه بدون اي وسيط ومجانيه. كيبقى خص يكون فيك الشروط ثلاثه، كنظن الشروط ثلاثه راك عارفينهم. لما نعاودهم الناس متبعين الحلقات ومتبعين هادشي كيعرفوهم دابا، راه وليتو دي زيكسبير. هذا هو المهم. عقود كاينين، خص يكونوا فيك الشروط. العقود دائما موجودين. وراه البارح درت واحد اللايف واحد الحلقه سيرتو في لا سونتي، في لوطيلغي، في كلشي. لا سونتي راه ولاو كيسدوا السبيطارات هنا لي زيرجونس. لا ابالغ، راه وريتكم البارح كنقول لهم ما تجيوش، ما عندهمش البيرسونيل، ما كاينش لي بريبوزي لي زانفيرميي ولاو كيسدوا. عمرك ما شفتي هذه ارجونس كتسد. كاينه هنا دابا في كيباك حاصله. انا غنوريك بالنسبه للعقود. كاين شي عقود خاصه نوريكم المكسب والعقود اللي فيهم، لان مهم. البارح جاني تساؤلات فين هم العقود. الناس اللي متابعين قبل راهم كيقدموا. الناس اللي اول مره كتلتحق غنوريكم مباشره، غنبارطاجي معكم ليكرون باش نوريكم. اساسي البارح درت حلقه مهمه. نوفو برونزويك كنت حاضر البارح. راه كاينه حلقه البارح ديال نوفو برونزويك، راه باغيين الناس ديال لي زونسينيون وباغيين لا سونتي. نوفو برونزويك قدم فيها. شوف الحلقه ديال البارح على يوتيوب، كاين لو لين باش تكليكي عليه وتدخل السيت اوفيسيال ديال ليميغراسيون ديال نوفو برونزويك. شركه كنديه 2021. بون ديجا سي ان بون ديبي. كنتمنى لك التوفيق. رشيد ميديا، السلام عليكم. اجريت مقابله مع شركه كنديه 21 وباقي. شوف لا باسيونس، صبر. راه كاينين اجراءات وداكشي، صبر. ديجا سي ان بون ديبي. حمد الله راه جاك اونتروفيو، راك خديتي تجربه كومون سا مارش، ومادام داروا معاك اونتروفيو راه عندك واحد 60% دو شانس ان راه لقاو فيك ديك المواصفات، سينو ما يضيعوش الوقت معاك. اصبر، قلب لي زيميل ديالك، سبام لانديزيرابل ولا لا بوات دو ريسبسيون. سي ان بون ديبي، صبر. لانفورماتيك سون او ام تي، وي لا كانوا في ديستيناسيون كندا ولا لقيتي شي امبلويور ماتنون سيرتو في كيبيك. لو ام تي راه درنا يو ام تي لانتيليجونس ارتيفيسيال. جو كرو اش كتكلم سا ديبون. انفورماتيك اش كتعمل؟ الا كنتي انتيليجونس ارتيفيسيال و 3 دي وداكشي، وي ممكن. شي حاجه اخرى سا ديبون، تقدر يطلبوا كيو ام تي. ولكن كنقول لك لانتيليجونس ارتيفيسيال وي تو دو سويت راه واقفين عليه. ام الي الباحث تكلمنا. جو كروا a reçu un permis de travail au Canada. Je suis médecin. Est-ce que je peux faire l'équivalence de mes diplômes au Canada? Oui. Bon, ben oui. ديري ليكيفالونس، ولكن سورمون كنظن راه ما يعطوكش لو تيتر ديال الميدسان. كنظن تكلمنا البارح ام علي علاش سي ميتي ريغلومونتي. هذا ميدسان دونتيست فارماسيان كلشي سي دي ميتي ريغلومونتي. كاين الكولاج دي ميدسان هنا في كيبيك. ملي تدخلي هنا ولا تراسلي معاهم قبل تدخلي كولاج دي ميدسان، صيفط ليهم غادي يعطوك لي زيتاب. ولكن سور سيرتان راه يديروا لك، يطلبوا من يديروا لك دي تيست. هما غادي يعملوا معاك ديك الامور، يقدروا يطلبوا لك دي كور. سا ديبون، ما عرفتش النيفو ديالك معاهم هنا سيرمون. ولكن خصك دوجي من الكوليج دي ميدسان، ماشي ايكيفالونس عاديه. خصك تمشي للكوليج دي ميدسان. والحمد لله فوت ماري روسي ان بيرمي ترافاي ديجا سي بون. كنتمنى لكم التوفيق، هادشي اللي كنبغيو. بغيت نوريكم. مرحبا مرحبا. وي mon travail est un technicien froid avec 7 ans d'expérience. Que dois-je faire? Mon travail est requis au Canada. Est requis, est demandé au Canada, oui. Technicien, oui. Tous les techniciens, tous les métiers techniques, je نتفاهموا. لي ميتي تكنيك مطلوبين هنا في كندا. خصك 3 شروط غنعاودوهم: اللغه، الدبلوم، الاكسبيريونس، تجربه. يكونوا عندك 3 الحوايج. كنظن سوابق اجراميه حنا راه متفقين كلكم سيرمون ما عندكمش، لان راك عارفين كندا ملي كتدخل معاك الاجراءات الاخيره ما خصش يكون عندك.
والدوسي ميديكال ما يكونش فيك شي مرض معدي بحال السل بحال السيده جو كروا بون والسل بون هادو نو ابار داكشي راه هاد الشروط يكونوا فيك وي سيرتو لي ميسي تكنيك. غادي ندخل لكم واحد الموضوع او ميم طون. الناس واحد كتبوا لي لا ليست نوار ديال البيرو. شفت تعليق يقول لك انا خفت نتقدم باش خفتهم يحطوني في لا ليست نوار اللائحه السوداء. ربما كاين شي وحدين كنظن ما فهموش اش بغينا حتى المكتب اش بغى يقول باللائحه السوداء. اللائحه السوداء لا ليست نوار صافي دير باري بالنسبه لدوك الناس اللي شي وحدين اللي توصل للمكتب راه درت حلقه انهم كذبوا في السيفيات ديالهم ما عندهم حتى شي علاقه بالمهنه سيرتو الناس اللي بغاو يخدموا في ماكدونالد وفي تيم هورتنز وداك الشيء في الريستوراسيون كذبوا هادوك داروهم في اللائحه السوداء. وشي وحدين صيفطوا السيفي واحد ولا شي واحد وصيفط السيفي عريان وبون راك شفتوا الحلقه باغي تخدم وصيفط السيفي عريان راك حنا ماشي باغي تمثل في هوليوود راه ماشي فيلم ديال الاكس باش نكونوا صريحين راك باغي تخدم امبلويور البيرسوناليتي ديالك سيريو معقول. هادو هما اللي كيتحطوا في لا ليست نوار. اما نتوما بالنسبه لشي نجاوب شي ناس كيقول لك خفتي يحطوني في لا ليست نوار نو tu appliques une fois, deux fois, trois fois, ça change rien. ما كاين حتى شي بالعكس راه مزيان تقدم كما بغيتي. ما كايناش حاجه سميتها لا ليست نوار طون انك راك باغي تشتغل قانونيا وامورك يعني صريح انت عندك ليكسبيريونس لي ديبلوم عندك كلشي وي ما كاين حتى شي مشكل. هذه هي لا ليست نوار. لا ليست نوار الناس اللي كذبوا زوروا ماشي كلشي شي وحدين. غادي نوريكم واحد القضيه الله يخليكم شنو هما هاد العقود اللي كنتكلموا عليهم. اسمحوا لي شير وي فوالا كنظن كتشوفوا معايا مزيان. حنا في البيرو ديال التشغيل هذا غنحاول نرجع له ها هو اش 360 ريسورس كيبيك. كاين شي ناس بعض المرات ولكن واحد الطريقه هادو كلهم كيبقاو هاد العمل ديالهم قانوني. كتشوفوا النيميرو دو بيرمي كتشوفوا انه راه بون قانوني نحت خص يكون عندك النيميرو ديكزيرسيس ها هو. طريقه كتمشيو باش كتعرفوا فين كيشتغلوا كلهم هاد البلايص هادو يعني في كيبيك. اسمحوا لي مونريال مونتيريجي موريسي خارج مونريال هنا في هاد المناطق هادو هنا كلشي هنا. كتجيو ترافايور بالنسبه لاي واحد امبلوا ديسپونيبل غنمشي معكم بشويه. امبلوا ديسپونيبل شوفوا معايا هنا اوفر دومبلوا. اوفر دومبلوا هي عروض عمل بالنسبه للناس ناطقين بالعربيه. عروض عمل او عقود عمل كاينين كلهم هنا ها هما كيتحطوا بلا دات ديالهم وشحال كتخلص شي مجاني لا تقبلتي. كتشوفوا هنا بوست اوفر دون الكادر دون ديمارش ديميغراسيون طومبورير دون لا بروفانس كيبيك. يعني هادي ديمارش ديميغراسيون طومبورير ليكم نتوما خارج ارض كندا خارج كندا المهاجرون. هي هذه كتسمى دون كادر ديمارش يعني اجراءات الهجره المؤقته بيرمي ترافاي طومبورير عقود عمل مؤقته لكم الناس اللي خارجه كندا وهذا الشيء مجاني. اش كنأكد على الكلمه باش ما يكونش شي ضبابيه. هذه راه ما تكتبش المواطن هنا ولا شي واحد بوراقي ولا شي حاجه تقول له ديمارجي ميغراسيون انا لا بغيت نشتغل غادي نعيط ليهم ولا نابليكي عيطوا ليا وي غادي نجي غادي نسيني غنخدم. نتوما نو خارج كندا باش نفهموا هادو هما العقود كويزيني جيرون كاع اللي كتشوفوا فيها هاد ديمارش دي ميغراسيون طومبورير عقود موجهه للاجانب كلكم. ردوا البال كيكتبوا لكم لو بري بشحال كتخلص $18 الساعه. هنا هي كاتبه لكم اش ار اور الساعه بالنيميرو ديال الكونطرا ديالهم وداكشي الاي دي ديالهم. ها هم ناخذوا مثال سيبوزون هذا كلهم وكل واحد يقلب على المهنه ديالو كومون سي فوز شي سي. هذا كويزيني كتكليكي عليها واخا درت حلقه خاصه بهذا الموضوع كيفاش تقدموا. شوفوا الشروط ديالهم نيفو ديتود روكي سكوندير كوليجيال يعني نيفو باك
ديبلوم ديتود بروفيسيونيل دو بي هو التكوين المهني ديالكم. عرفت الدول العربيه اخرى كنظن التكوين التاهيلي ولا المهني، اولى باك، باكالوريا ماشي باكالوريا، نيفو باك، اني ديكسبيريونس. هادشي خصكم تقراوه 2 à 3 ans ديكسبيريونس دونك كويزيني. شوفوها مزيان الله يخليكم باش ملي تقدموا ديروا السي في ديالكم ادابتيو ويكون داكشي سيريو كريديبل ومعقول. لان انا تقبل السي في ديالك كيف وقع يعملوا معكم مقابله، يعني داكشي اللي عملتي وقلتي في السي في ديالك يكون لونغ فرونسي افونسي. بون نوم دور باغ جور كتخدم 8 السوايع من 2 العشيه حتى ل 10 الليل. قراو هادشي ماشي تجيو تقدم قراش باغيين. capable de travailler, avoir une bonne condition, respecter l'horaire, être ponctuel, تكون ديما في وقت، honnête et amoureux de métier. خصك تبغي وتكون تعرف اش كدير، être propre تحب المهنه ديالك، être propre lors du travail exécuté. oui et propre de sa personne. la propreté مهمه. علاش راك خدام هنا في فاست فود في الاكل خصك تكون بروبر وتكون كلشي. علاش كنقولوا حتى الشخصيه كتلعب دور، ماشي تكون مانكان، تكون بروبر يعني في العمل ديالك وداكشي راه هذه دي كاليفيكاسيون ديالك. 40 ساعه في الاسبوع يعني عندك 80 ساعه في اسبوعين، 18 دولار دو 18 دولار على باسكو 25 يعني تقدر تبدا ب 18 توصل حتى 25 دولار الساعه. سي بون هادي باش يخلصوك بها الثمن راه مزيان، لانك دير 80 ساعه في الاسبوع في لاباي يعني 160 ساعه في الاسبوع. حسبوها 160 ضربوها في 25 راه عندك اون بون باي. هادوك يخلصوا مزيان. بالنسبه لواحد يلا غادي يجي يبدا حياته هنا، انا نحسبها لكم 160 فوا 25 يعني عندك 4000 دولار غادي نقولوا موان 26%، 2900 دولار في الشهر تقريبا 2900 2800 اورو. بون هادي ها هو باش ندخلوا هادشي كله تقرا باش ما نطولوش عليكم. هاي وكتابليكي عليها بوستولي، كتجي لهنا تكليكي عليها بوستولي بور سيت امبلوا اون لين. غادي نوريكم كيفاش خصكم تعملوا. هنا كيطلب لك اونطري فوت كوريال، غادي يطلب لكم ديروا كونت مع المكتب اش 360. ها هو غتفتحوا ديروا كوريال ديالكم البريد ديالكم اللي كتستعملوا دائما وتدخلوا المعلومات. غيطلب لكم السي في وتابليكيو. فيك الشروط غادي يتصلوا بك. غادي نرجع معكم. بون كنظن الناس راه اوكي. شكون هذا؟ m'a envoyé un modèle CV, remplir tout est bien, mais quel employeur n'accepte plus m'offrir attestation de travail ou ouais. هذا خصك سي سا، خصك البروف ديال التجربه اتيستاسيون ترافاي. يعني مادام البيرو اتصل بك راه لقاو فيك اش بغاو، يعني لقاو فيك ديك لي كاليفيكاسيون اللي باغيين. حاول تلقى البروف ديال الناس. كنشجع الناس اللي كيسمعوا الحلقات وباغيين يديروا خذوا لي بروف. ما عرفتش كنتي كتخلص ب سليب دو باي ولا اتيستاسيون دو باي، خذوا دي كيفاش نقولوا لها، خذوا دي زاتيستاسيون شواهد انك راك عملتي هذه المهنه هذه. خصكم لي بروف ديال المهنه ديالك. انا دفعت المكتب وعملوا معايا مقابله اوليه، طلبوا مني السيره الذاتيه بطريقه كنديه، رسلتها لهم وشويه الدبلومات. لا واش نعاود نو. سؤال زوين، ولكن دائما راه كنقولها في حلقات الله يخليكم الناس، راه لما عندك السي في على الطريقه الكنديه سا مارش با. كنقولها ونعاودها في الحلقات، وكاين واحد 2 ولا 3 حلقات خاصين ب سي في كنديان. كاين كونسيبتور كيصايب لك كيعمل لك السي في مجانا غراتويتمون. رجعوا الحلقه راه خص يكون عندك السي في على طريقه كنديه. وملي كتابليكي للمكتب البيرو، هذا البيرو اللي كنتعاملوا مع اللي كيعطي العقود، في الاول ما ترسلش لي ديبلوم ديالك، نو تيطلبوهم لك. كترسل السي في ديالك بوحدو ملي كتابليكي ملي كتقدم. ملي كيطلبوا لك لي بروف والشواهد داكشي راه هما يعطوك واحد لو لين وكتيليفيرسي داك لي ديبلوم ديالك. اما في البدايه كتصيفط على السي في ديالك بوحدو لا شيء من غير السي في.
قلب في المكتب، قلب في يلا وريتكم لو سيت. بالنسبه للناس هادو اللي عقود خاصه برعايه الاطفال المسنين راكم مطلوبين. هادو راه لي بريبوزي وبينيفيسيار كيتسماو بريبوزي وبينيفيسيار هما اللي كيعملوا هاد القضيه هادي. قلب في المكتب، المكتب راه كاين ممكن. وي كنسمعكم. وي شوف هذا. Salut, j'ai posé mon CV sur le site H360, ça fait 6 jours. Je suis infirmière auxiliaire, j'ai 8 ans d'expérience, j'ai besoin de plus d'informations. C'est bon, أنا يلاه تكلمت على لي زانفيرميير البارح ودرت حلقة. راه كاين واحد الأزمة خطيرة وخانقة بكيبيك، كندا كله كاين غنتكلموا على كيبيك ونوفو برونزويك ساهم. مبقاوش لاقين لي زانفيرميير يعني انتي أميرة راه عندك دي فورت شانس ان يتصلوا بك لا فيك جميع المواصفات. كاين واحد الحلقه ديال البارح كاين لو ليان ديال نوفو برونزويك حتى هما مابقاوش لاقين لي زانفيرميير. سي جور راك باقي في لو ديلي، راك باقي في لو ديلي. يعني راه ماشي انستونطاني. ما تنساوش واحد القضيه، راه كاين بزاف لي دوموند اون ميم طون، راه خصو يفلتريو ويقلبوا. يعني لا باسيون، صبر. فاصون راه قلبي الايميل ديالك، الكوريال ديالك شاك جور لو ماتان سوا، قلبي البوط ريسيبسيون وشوفي حتى في لانديزيرابل سبام. بعض المرات كيطيح في سبام وما تشوفيش في لانديزيرابل. قلبوا لي زيميل ديالكم، ولكن لا باسيونس. خصك وي كيبقى وي هاد ديبلوم ممرض مساعد غير معتمد. طون عندك ان ديبلوم ريكونو، يعني ماشي ديال ليطا. هادشي اللي بغيت نفهمت منك، ماشي ديال ليطا، بريفي ولا شي حاجه. وي مطلوب ويعترفوا لك به، بلوس ليكسبيريونس ولا لونغ. وي ما كاين حتى شي مشكل. ما كاين حتى مشكل. كنصحك قدم، ما خسرتي حتى شي. السي في ديالك يكون الطريقه الكنديه وقدم. Salut, j'ai une licence en économie-gestion, plus une expérience professionnelle de 6 mois comme agent de saisie et 2 ans comme stage d'insertion, âge 27 ans. Oui, la gestion d'expérience professionnelle. خصك 6 mois عندك 2 ans. ما عرفتش واش كتقلب على عقد عمل شاكير، واش كتقلب على اوفر دومبلوا مع البيرو، ولا كتقلب على لونطري اكسبريس اللي عندك لي تيست لينغويستيك وعندك كلشي. كنظن لونطري اكسبريس سي ميو بور فو جو كخوا، احسن لك لونطري اكسبريس. ما بور لي اوفر دومبلوا ايكونومي و جيستيون بلوس ديكسبيريونس. ملي كتقول 6 موا راه خصك مينيموم 1 an. نشوف لك لونطري اكسبريس سا ميو. انا غادي نوريكم واحد القضيه او ميم طون بالنسبه للناس اللي كيسالوا على لونطري اكسبريس. شوفوا معايا مزيان هنا. هادي الناس راه غنخلي لكم لو ليا اللي بغيتوه. se mettre un profil d'entrée express, remplir les formulaires suivants. هو كتجيو هنا الناس قبل ما تحط لونطري اكسبريس ديالك. لا بغيتي ديروا واحد، راه درت حلقات وانا نعاود نشرحها لكم. كديروا واحد ليفالياسيون ديالك واش ممكن تقدم تدخل على لونطري اكسبريس وي او نو. ها هي غراسويتمون. هذه يعني ماشي اوفيسيال. لا جاك هاد لو كود خصك بحال هاد لو كود هذا ستاني اكزومبل، خصك تسوفغاردي تحتفظ به، لانه هو باش تحط لي رونسينمون ديالك. حيت لا عطاتك بوينتاج ان كاين داك لو سكور انك راك ممكن تقدم، عيطوك واحد لو كود بحال هذا اللي كتشوفوا هذا، وممكن تحط به لي ديبلوم ديالك وداك الشيء. ولكن قبل ما تعملوها ردوا البال، راه خص يكون عندك لي تيست لينغويستيك موجودين فرونسي اونغلي، ولي ديبلوم ديالك يكونوا ديجا اون فرونسي ولا اون اونغلي. باش ممكن تعملوا هاد بالنسبه للناس اللي فيهم الكفاءات، اللي عندك عارف راسو يقدر يدخل ب هيا
Nationalité, âge, vous maîtrisez votre maîtrise de la langue, le nom de votre famille, vos études, l'expérience de travail, votre revenu ou votre avoir net. هذه مهمة في l'entrée express كيف كنقول خصك تكون عندك 12000 دولار et plus في الكونت ديالك. بروف ديال لو فون سيفيزون خص يكونوا عندك. ولا عندك اوفر دومبلوا باش تدخل اونتري اكسبريس. هادشي هاي ديتيرميني فوت ادمينسيبيليتي كتدخل هكا. انا ما نقدرش لان هادشي كيف كتشوفوا راه كنتكلم معكم غوفرنمون كندا، راه هادشي اللي كيعمل لك اي مكتب باش نتفاهموا الناس اللي كيسمعوني. كيقول لك راني واحد المكتب كونسلطاسيون قال لي 500 درهم 1000 درهم جو سي با ولا 1000 اورو ولا راه هي الخدمه اللي غيدير لك. غيدخل ميم لوجيسيال ميم بلاتفورم وغادي يدخل المعلومات ديالك وغادي يقول لك وي او نو. هي هذه هذا كنعملوها لكم غراتويتمون ونعطيكم لو لي عملوها. هاهي كيطلب لك كلشي وفين بغيت تمشي. فوتو كيبيك، كيبيك اريما بوحدهم هذوك. كيبيك ما تختاروهاش، اختاروا اي بلاصه. نوفو برونزويك بالنسبه للناس اللي ولا اختاروا اي حاجه، لان دابا كاينه موبيليتي فرانكوفون اي لونكوراج لي فرانكوفون سيتابير دون لي بروفانس انغلوفون. واخا تكون ناطق بالفرنسيه تمشي للمقاطعات الانجليزيه قبلوكم بحال هادي وكدير سويفون وكتمشي. في الاخر كيعطيك البوينتاج ديالك. هذه هي خدمه بيرو دو كونسلطاسيون، انا كنعطيها لكم غراتويتمون يعني بلا ما تحتاج تمشي تخلص شي حاجه. عمري 28 سنة، لدي بكالوريا 2013 وليس لدي دليل أني اشتغلت من بعد البكالوريا دو بي يمكن الدراسة. ممكن دائما دو بي وي اللي عندك وي ممكن تسجل في الدو بي. هو أحسن دو بي كان كيدخلوا به الناس بزاف ودخلوا به بزاف المغاربة والمغرب العربي يعني شمال افريقيا دخلوا قبل 2017 2018. هذيك كانت هي الطريقه باش كيدخلوا لي زيتيديون. رخيص سريع عامونس و سي اس كيو كتخرج لك من ورا الدبلوم ديالك 3 موا ولا 2 موا 3 موا كتاخذ سي اس كيو 6 شهور كتاخذ لا ريزيدونس. شي 2017 وقبل كانوا الناس استغلوا بدلوا من داروا لو باك جو كرو 2018 بلس لو باك صعبوها. كننصحك بيونيفرسيتي ميو بكل صراحه. حاول تسجل في شي يونيفرسيتي دوبي يقدر يرفضوا لك الفيزا ما يعطوش لك انت وزهرك باش نكون معك صريح. سير شوف لك شي يونيفرسيتي جي كوم ايتيديون في شي جامعه شيربروك ولا كيبيك ولا اي مكان وعندك الامكانيه يقبلوك. نصيحه مني تدخل هنا لا قبلوك ما تبدلش من يونيفرسيتي لدو بي راه يقدروا يريفوكيو لك كلشي. Salim, mon mari a travaillé intendant en restauration dans un complexe touristique. Il maintenant exerce la fonction de superviseur de l'éducation, ça fait 2 ans. Oui, il y a toujours de la chance. كيف وريتكم راه في البيرو ممكن يقدم على لي زوفر دومبلوا ولا يخلي السي في ديالو سو ميتر فوت سي في في البيرو يخليه ويشوفوا الا كان البروفيل ديالو سا مارش مع شي حاجه كيقلبوا عليها يتصلوا به. اما وي هي توجور د لا شونس، ما كاينش حاجه ما كايناش لا شونس. طون عندك لي كونديسيون اللي كيطلبوا هي توجور د لا شونس. نشوفوا هذا دي salut mon fils a une licence en gestion de chaîne logistique. C'est casé partenaire Université de Laval, Canada. Bonne expérience, TCF canadien avec excellent, 28 ans. Ouais. Licence en gestion de chaîne logistique, casé partenaire Université de Laval, bonne expérience. باش نفهم bonne expérience, ça veut dire expérience de travail. لا فهمت ان بون اكسبيريونس يعني عنده ليكسبيريونس دو ترافاي بلوس هاد لي ديبلوم عنده بلوس هاد التيست لينغويستيك. يقدم على اوفر دومبلوا في هاد البيرو كي سون غراتوي. ولا فيه كنشوف ان عنده تيست لينغويستيك وعنده العمر لاج يعني لاج راه كيلعب دور كيعطي واحد 10 بوين. عنده لو ديبلوم لا ليسونس
ça veut dire c'est bon. لونطري اكسبريس تاعي ابار كيبيك. كيبيك ممكن يمشي لاريما، انا كنصح خارج كيبيك لان سي بلوز اكسيليري وما فيهاش الشروط صعبه. لونطري اكسبريس فيدرال ولا يمشي لي بروفانس باش ياخذ من عندهم، اما لونطري اكسبريس ولا يقدم، ولا ممكن يدير بروفيل كتسمعوا، يدير بروفيل في لونطري اكسبريس ابار كيبيك بحال مانيتوبا ونوفو برونزويك. و ميم طون واخا يكون عندك انه ملي يكون عندك ان بروفيل بواحد النيميرو كيف وريتكم سي بون سا، انك ديجا راه عندك واحد لو بروفيل في البلاتفورم ديال نوتر اكسبريس، وقدم على عقود عمل منهم البيرو ولا اي مكان في كيشون امبلوا ولا في اي بلاصه ولا في هذه، يعني يقدر يعمل جوج الحوايج او ميم طون، كيدوبلي كيضاعف الحظوظ ديالو نوتر اكسبريس ويقدم على العقود. دائما كنقول للناس باش كنعاود نرجع لان هادشي كيتسجل، عقود العمل مجانيين، ممنوع البيع ديالهم ولا شي حاجه. المكتب كيف كتشوفوا راه كيعطي هادشي مجاني بالنسبه للناس اللي فيهم شروط، كتبقى انك تخلص في الامور ديالك، الدوله ديالك، الترجمه ولا الفيزا ديالك وداكشي كتخلص راسك. اما اجراءات الهجره ديال هنا، لي بيرمي، لي ديمارش ديميغراسيون، كلشي مجاني. حلاق جاوبتكم البارح بوغ لانستون البيرو ما عندوش حلاق وداكشي، باش نكون معكم اونيت صريح ما كاينش كوافور، نو ما كاينش كوافور. البرتا ودوك البرتا يعني وبريتيش كولومبيا، لا شفتي حاول تدخل لي السيت ديالهم وشوف شي واحد كيقلب على كوافور. اما البيرو نو ما كاينش هاد لي كونطرا ديال الكوافور، سي سا. ما حاول بون شونس. عندي إجازة في اللغة الإنجليزية وخدمت في مجال السياحة لمدة سنة و4 شهور. عندي تجربة لمدة 8 سنوات في التعليم الخاص كأستاذة مادتي فرنسي وإنجليزي. واش ممكن لي ندفع من المجال؟ سي بون. أول حاجة عندك اللغة، مهم هادي، عندك الدبلوم يعني لا ليسونس. هنا كاين مشكل، خصك تادابتي السي في ديالك على المهنة اللي كتسيبلي. كنظن غادي تفهميني، كتقصدي ولا كتقصد. فاتي جو ميكسكوز ما عرفتش شكون فاتي اش ام راجل ولا مرا، بتفاصون غادي بحال ليكسبيريونس الاخرى حسب ما فهمت انك في السياحه. هذه هي ليكسبيريونس اخر ما عملتي. كنصحك تقدمي في السياحه سيرتو، يعني السياحه راه لوتيلغي ريستوراسيون، سيرتو لوتيلغي وداكشي راه مطلوبين. وي، وهذا البيرو عنده 360 وغيرهم، عنده دي كونطرا، عقود عمل في هاد لوتيلغي وداكشي. قدمي في لوتيلغي، ولكن السي في ديالك بون كونساي ادابتيه على السياحه حتى تقدمي على السياحه. حطي فيه داكشي ونحط فيه على السياحه. وتجربه كوم كوا كنتي كاستاذه، بون سي سا فيمينا، سمحي لي، حطها كوم اكسبيريونس في السي في ديالك، ولكن قدمي في السياحه لان هي هذيك نعترفوا لك باخر حاجه عملتي، ليكسبيريونس الاخرى. جيت 38 ans marié عندي خويا اونتربرونور او كيبيك. كيفاش هادي راه ماشي كيفاش صيفط لي اوفر دومبوا ساشون كو سوي سوبرفيزور مانتونونس؟ هذا راه مشكل. راه طرحتي سؤال زوين السي هشام. راه بزاف المغاربه والعرب الجزائريين توانسه لبنانيين بزاف السوريين ولا غيرهم عندهم هذا المشكل. هذا راه مشكل كبير، ماشي مشكلتك. حيت لا بليبار هنا ما تنساش دي بسي بيزنس عنده جزار ولا عنده خضار ولا عنده دي بانور بحال كنقولوا حنا حانوت في المغرب ولا بيسري ولا عنده شنو غاردوري. هادو هما الاعمال اللي كيمشيو ليها بزاف المهاجرون. صعيب باش يدير لك، نكون معك صريح، صعيب باش يدير لك اوفر دومبلوا، لان اول حاجه البيزنس ديالو ماشي شي حاجه بيزنس كبير، يعني ما عندوش 10 خدامه والفوق اولا. ثانيا بالنسبه لي هو يقولوا لي اليو ام تي، اليو ام تي راك كتبتيها كوتي يو ام تي. يقولوا او انت كيفاش انت ناخذ مثال، عنده محل ديال بوشري جزار، كيفاش ما لقيتيش واحد يخدم معك ولا جوج؟ نو، خص كان غادي هو الاول يخدم، غادي تلقى، وهما يقدروا يلقاو ليه. واش نكون معك صريح، امبلوا كيبيك داكشي جبدوا ليه.
صعيب. شكون معاك صعيب الا الا كان شي سبيسياليتي عنده البيزنس ديالو ما لقاش شي مواطن في كندا. وي، بحال هادشي اللي واقع. اما ملي كنتكلموا عنده 10 الخدامه والفوق، بيزنس كبير، ممكن. انا ما عرفتش كيعمل البيزنس ديالو، ما شرحتيش مزيان، ولكن الا كان قل هاد البسي بيزنس نو. عندك ماكدونالد، وي يجيبك هذا كمثل، لان ماكدونالد راه عنده اكثر من 180 واحد 100 واحد كتخدم فيه. وماكدونالد راه كيبدا ب 2 مليون دولار غي بلوس، يعني الكابيتال ديالو كنهضروش المليار والفوق. هنا في مونريال وداك الشيء كمثل غيجيبوك، لان كاين واحد الغولمون. كنظن راه جاوبتك، راك عارف ان الاخ ديالك هو راه يلقى مشكل في هذه، الا عنده شي بيزنس اكسبسيونيل، هذاك موضوع اخر. Suis-je accepté d'immigrer avec un diplôme privé non agrégé? Oui, oui, ممكن. هذه بلا ما ممكن. انتم لي زانفيرميير انفيرميير اوكزيليار، ما تسولش بزاف، ولا ابراهيم سي ابراهيم، ما تسولش بزاف، قدم في اسرع ما يمكن، قدم. ما استغليتوش هذه الفرصه، وراه البارح ما عرفتش واش تبعتو لايف. قدم، راكم مطلوبين، وكيعطيو باغي ولا باغي يعطي 1000 دولار بريم بونيس ولا بريم كيفاش تسميوه. هذا رئيس وزراء ماشي شي واحد. لهاد الناس ديال لا سونتي باش يخدموا بلوس لور سالير، زائد السالير ديالهم. راه كاين واحد القانون غادي يخرج، راني قلتها، كنظن الناس ما عارفينوش بزاف، قلتها البارح. راه هنا ما غيديروا واحد القانون بالنسبه لهاد لي زانفيرميير. ما عندكش باكالوريا هنا في كندا، كيبيك باكالوريا هي لا ليسونس عندكم في الدول العربيه، لا ليسونس اجازه. ما يمكنش تولي انفيرميير دابا حاليا. كيف شرحت، راه كاين انفيرميير اوكزيليير، وكاين انفيرميير باشوليير وكلينيسيان. باشوليير عندها باك، عندها لا ليسونس والفوق. اوكزيليير عندها باك بلوس اون اني ولا دو، ان نون ولا دو، تقريبا عام. كيديروا ديتود، كيديروا دي او بي، ديبلوم ديتود بروفيسيونيل، هي هذه تكوين عام. ممكن تولي انفيرميير وتمشي تخدم. باغيين يحيدوها، ولا حيدوها يصعبوا حتى الناس اللي خارج كندا. يعني خص يكون عندك لا ليسونس في كوم كوا في الانفيرميري باش تجي. يعني استغلوا الفرصه تو تسويت قبل ما يبدلوا القانون. J'ai 29 ans, master français en marketing, développement de produits, 4 ans d'expérience dans le métier, des centres d'appel, il y a des offres, les offres pour les conseillers clients. Oui. مطلوبين. الله يخليك تدخل البيرو اش 360، سير الله وريتو، كنظن راك عارف. كاينين دي زوفر، دي زوفر دومبلوا. وي، ولا حط السي في ديالك في سوميتر فوت سي في بهذا الشيء يكون مروه زادري مروه. حط السي في ديالك على الطريقه الكنديه. وي كاينين، سيرتو الناس ديال لي سونط دابيل تاعهم عندهم مشكل هنا. راه ولاو كيعملوا بزاف سو تريتونس في المغرب، كنظن المغرب كاينين، كنظن السينيغال تاعهم، تونس، ما عرفتش الجزائر واش عندهم، تونس ومصر. حنا هنا لي بانك وهاد بحال هكا تقولوا ماروك تيليكوم ولا غيرهم، هاد لي كومباني ديال التليفون وداك الشيء، كيجاوبوك من المغرب ولا من مصر ولا من السينيغال ولا من تونس، حيت ما لقاوش تما عندهم مشكل في هاد الناس ديال لي سونتر دابيل. وي ممكن، سيرتو عندك لا لونغ. ممكن. وكنصحك ما تجيش هاد الشهاده ديالك، يعني ممكن يجي لك انا بشهاده تدريب دوليه في مجال النفط والغاز. البرتا، مقاطعه البرتا، راه كاينه حلقه خاصه، وكاين لي ليان. ملي كنقول حلقه حيت كنحط لي ليان ديال السيت ديال السيت ديال الغوفرنمون باش تابليكي، باش تقدم على العقود، ولا باش تحط سميتو البروفيل ديالك، البروفايل ديالك. البرتا احسن لك، ولا بريتيش كولومبيا، كنظن تام. البرتا، بريتيش كولومبيا، بالنسبه للناس هاد البترولي وهاد الميادين ديال البترول وداك الشيء.
Est-ce que l'équivalence des diplômes est obligatoire? Oui. Oui, pas au début, mais après, oui. C'est qu'on a l'équivalence du diplôme ديالك. يكونوا مترجمين سواء بالفرنسي ولا بالانجلي، بالفرنسيه والانجليزيه، وتكون ترجمه اكريديتي اسيرمونتي ليغاليزي كيف كنقولوا في المغرب، اسيرمونتي مصادق عليها، وي، من عند ان تراديكتور اكريديتي، من عند مترجم محلف. راه كاينين اي دوله راه عندكم هذه، خاص يكونوا لي ديبلوم، وي، وتكون ليكيفالونس ديالهم سيرتو في شي ميادين بحال انفيرميير، ميدسان، انجينيور، هادو كلهم هادو وي، خص يكونوا عندكم بحال هاد الامور هادي. Entrepreneur dans le domaine de construction avec 6 employeurs, mais il y a une difficulté de trouver des employeurs. Pour moi, j'ai exercé ما خاصك l'expérience de travail. هذا هو المشكل، ما عرفش الناس صراحة كيطيحوا فيه. ما كياخذوش شواهد العمل، على الاقل من تخدم 6 شهور العام خذ دائما شهاده العمل، اكسبيريونس طرافاي، اتيستاسيون طرافاي، خصها تكون عندك. حيت هاد الدوله كندا وكيبيك وغيرها مالوغوزمون ما كيعترفوا بهادشي، كيعترفوا لك باللي ديبلوم بالوراق. ملي كنقول كيعترفوا يعني كيبنيو معاك لي زونتروفيو وداكشي باش تجي، خص يكون عندك لي ديبلوم. وحتى في بيرو الفيزا غادي يطلب لك هاداكشي، غادي يطلبوا لك لي ديبلوم ديالك ولا اتيستاسيون طرافاي باش يشوف ان داك الشيء راه هو هذاك. خاصك شهاده العمل، ولا عندك لي سليب دو باي. لي سليب ما عرفش ملي كتخلص واش كيعطوك فيش دو باي، هذيك حتى هي اتيستاسيون كتبروفي انك راك خدام مع هاد سميتو. ما عرفش الدوله اللي كتكلم منها، سا ديبا. حرفي دهان في بنايات مع بطاقة الحرفة وعندي ماستر اتصال وتنظيمي بلاش. دابا حرف دهان بنايات يعني صباغ كنفهم، مع بطاقة الحرفي وي عندك البروف، وعندي ماستر اتصال. كنظن غادي تبقى في الشغل ديالك. كنظن الاخ كيتكلم شي دولة عربية دهان، لان غتبقى في نفس الميدان، في دهن البنايات يعني صباغ مع اللغة. لا عندك اللغة سواء الإنجليزية أو الفرنسية، وممكن تقدم على عقود ولا تعمل دخول سريع في المقاطعات. ممكن ماستر اتصال غادي تعملها كوم باك اب، يعني بروف ديال ان راه عندك ماستر. اما علاش غتركز على المهنه اللي كتزاول، خصك تبروفي تبرهن ان عندك تجربه وعندك ديبلوم خاص بهذه المهنه ديال الصباغ. هذا هو المهم. innovator experience for 4 years عندي لي تيست، ولكن الفرنسي ديالي ماشي مشكله. عندك مزيان ان عندك تتكلم كيفاش نقولوا انجليزيه وي، وعندك لي بروف ديال تيست لينغويستيك. تيست لينغويستيك سي سا، ماشي مشكل. واخا عندك الانجليزيه احسن من الفرنسيه ماشي مشكل. كيبيك ومع هذا البيرو كاين مشكل من بعد، يعني انت خصك تشوف مقاطعه بحال نوفو برونزويك. علاش نقول لك كاين مشكل؟ راك ممكن تجي وتخدم الا حصلتي على عقد عمل وداكشي، ولكن ملي تبغي تقدم من بعد عامين، حيت هما كيعطوك بيرمي طرافاي فيه عامين، يعني الفيزا بحال فيه عامين. من بعد عامين خصك تقدم على الاقامه الدائمه، لا ريزيدونس بيرمانونت. هنا غادي يطلبوا لك الفرنسيه، حيت انت في كيبيك، وكيبيك كاين واحد القانون خصك تتكلم فرنسيه، وخصك دوز واحد لو تيست اختبار اللغه باش تقدم على الاقامه الدائمه. هنا فين غادي تلقى شويه الصعوبه، الانجليزيه ديالك اقوى. حاول نوفو برونزويك ولا مانيتوبا، خرج على كيبيك. هادشي هي النصيحه اللي غادي نقول لك. Suis ingénieur en architecture et master. 2 ans de archéologie avec 8 ans de service, marié avec 2 enfants, s'il vous plaît, je peux trouver un emploi au Scotta? Oui, ممكن با وي. ديوني فاطمه الزهراء، انت من كتسمي لي ميتي باش نتفاهموا ريغلومونتي. انجينيور
يعني راه ما غاديش تولي هنا انجينيور تو سويت، واخا كاع يقبلوك وشي حاجه، راه بلا ما نعاود نرجع لهادي، حيت نتوما كاين لوغ كاين لي زانجينيور، خصك دوزي دي تيست دوزتي كلشي باش كيعطوك لو ستاتيو ديال انجينيور. هنا باش نتفاهموا قبل ما تجي لي زانجينيور مطلوبين وي. البيرو جو كروا با كاينين دي كونطرا بور لي زانجينيور، ما نظنش. ممكن تحطي لو سي في ديالك اون سي جامي، ولكن باش كنصحك كاين درت حلقات وخليت لو لين حلقات صافي ان موا. كاين مونريال طالون، سمعي مزيان، الا كتسمعني مزيان الله يخليك كتبها عندك، مونريال طالون ولا طالون مونريال، كتبيها في جوجل غتخرج لك. طالون مونريال كيقلبوا على بحالك لي زانجينيور لي بروغرامور لي تكنيسيان، هادو عندهم واحد لا بريوريتي في مونريال، كيقلبوا الاجانب ماشي ديال هنا برا. ابليكي في طالون مونريال، سمعتي دخلي لجوجل ولا رجع الحلقات السابقه ديالي على القناه، راه غادي تلقاي لو لين، تلقاي كلشي. سوي سور سيرتان عندك دي شونس ان يقدروا يقبلوك، لا دائما فيك الشروط كلها. طالون مونريال. Salam. Je n'ai pas pour le moment les moyens pour faire une entrée express. C'est vrai, c'est que le fonds suffisant. Orthophoniste, هذيك المهنة ديالك مطلوبة باش نتفاهموا. La santé depuis 10 ans. Je vais décrocher un poste de travail que pourrait viser comme créneau selon mes capacités, s'il vous plaît. Oui, ممكن. طالون مونريال. يلا تكلمت على السيد ولا السيده، كنظن فاطمه زهره السيده. كنصحك بطالون مونريال. بالنسبه للبيرو هو با كاينين هاد العقود بوغ لانستون. ممكن البيرو اش 360 تحط السي في ديالك، ولكن سمع مزيان الله يخليك مدام مريم، كنظن راه شفتك البارح، مرحبا راك متابعه وفيه. وي الطالون مونريال راني درت حلقه، كنظن نحاول نكتبها في الشاط كاع. هو كتشوفوها الله يخليك طالون مونريال مينيسكول ماشي مشكله. طالون مونريال راه كاين لو سيت ديالهم لو لين دي زومبلوا منهم هادي دي كونترا دي زوفر دومبلوا بور لي سترونجي ابليكي ليهم. و جو سويت بون شونس، لان كنظن راه وليت كنعرفك راك متابع. J'ai 22 ans marié, j'ai un enfant et un diplôme technicien spécialisé en gestion des entreprises. Et je maîtrise la langue française, mais le problème, j'ai pas d'expérience de travail. Je peux partir. Non, l'expérience de travail, c'est obligatoire. Minimum 1 an. Madame Raja Kandom, 1 an, minimum. Alors, je vous conseille de faire diriger expérience de travail, minimum 1 an. Un bon conseil. خاصك تسوفغاردي تبقاي محسابه على كيفاش نقولوا ليها لي بروف انك دوزت لك العام ديال ليكسبيريونس، باش تقدمي في البيرو ولا في لونطري اكسبريس اللي عندك الفلوس، ولا في البيرو، حيت ما عندكش ليكسبيريونس ما غاديش يقبلوك. خبرة 5 سنوات في مطاعم سريعة في العديد من البلدان، ولكن ليس لدي شهادة حاليا. أعيش في بلاد عربي، هناك احتمال قبول اللغة الإنجليزية المتوسط، الفرنسية ضعيف. اللغة الإنجليزية أبو هيثم جميل، ولكن الخبرة مهمة وضرورية. خاصك إثبات الخبرة، لأن المكسب ولا غيره ما كيعرفكش، ما كيعرفش أبو هيثم، كيعرف السيرة الذاتية ديالك على الطريقة الكندية، أن عندك خبرة في اليابان، اليابان ولا دبي، ولكن من يعملوا معك يطلبوا لك الوثائق، يعني شهاده الخبره، الدبلومات، اللغه خصو يكونوا عندك. لما كانوش عندك كاين مشكل. ضروري اثبات الخبره، مع الاسف خصك اثبات الخبره على الاقل سنه. اما بالنسبه للمهنه المطاعم السريعه، المكسب يبحث عن هاد الناس ديال المكاتب ديال
الاكلات السريعه ماكدونالدز تيم هورتون صابواي برجر كينج كلهم كاين نقص حاد وكبير جدا وشي مجاني. انا ممرض راني سجلت ولكن مازال ما جيتش ديبلوم، سجلت فقط بشهاده الاعمال. هذا كيف ملي كتسجل؟ وي السي في ديالك، السيره الذاتيه، السي في ديالك هو المهم. انا كنتكلم عن المكتب اللي اتصل بك سي سور غادي يطلب لك اثباتات. يعني ملي كتصل بك راه فيك المواصفات ومهتمين بك، غيطلبوا لك الاثباتات. يعني هنا رجعوا الدبلوم والخبره وداك الشيء. اما ملي كتسجل وتعطي السي في وي، حيت هنا خصك تفهم واحد القضيه كومون سا مارش. هنا راه كنسمعوا واحد القضيه ما خصك الاثباتات. هنا كتسمى واحد اونطونس فيربال، يعني كيتيقوا كيصدقوا اش كتقول في السي في ديالك. انت ممرض خدمتي 5 عندك الاكسبيريونس، عندك هذه كيشوفوا في السي في كلشي زوين، كيكومونيكيو معاك. تما خصك تثبت، يعني خص يكون كلشي موجود عندك. ضروري هاد 3 الحوايج يكونوا عندك. السلام عليكم، انا من العراق، عمري 51 سنه، دكتور جامعي، استاذ مساعد، اختصاصي لغه انجليزيه، خبره 12 سنه. هل اسيسيا ممكن احصل على عقد عمل في اي جامعه كنديه؟ وي ممكن. الاستاذ اساده جامعيه ممكن، وكنصحك خارج كيبيك، ماشي مقاطعه كيبيك. اونتاريو، بريتيش كولومبيا، البرتا، هادو كلهم ممكن. كاينين دخل، راه درت حلقات سابقه عليهم، سيرتو التعليم في اونتاريو، مقاطعه اونتاريو. حاول تدخل كيفاش نقولوا موقع الهجره ديال اونتاريو وكتب رجال تعليم جامعي ولا رجال تعليم جامعي. راه كاين واحد البرنامج خاص برجال التعليم اجانب اللي كيعملوا كيستقطبوا هما في اونتاريو، خاصه مقاطعه اونتاريو. ممكن. انا كنصحك باونتاريو و البرتا ولا بريتيش كولومبيا، ولكن خاصه اونتاريو كيشجعوا بزاف على التعليم الخارجي. Salut, j'ai une licence et une expérience professionnelle de 6 ans en tant qu'enseignant en primaire, et ma femme a un master et travaille Marjan Ouidé depuis 7 ans. Qui doit être le récurrent? انت بلا ما انت هو اللي غادي تعمل لو دوموندور برينسيبال. سي سا لو دوموندور برينسيبال هو انت. عندك وي فوت فام سي كوريكت ماستر بون سي بون، ولكن انت رجال التعليم ماشي كيباك، سير لنوفو برونزويك. شوف الحلقه ديال الامس، نوفو برونزويك بجوجكم هي غادي تكون كوم كونجوان دو في داخله معك وتدخل المعلومات ديالها كلها. كنتكلم لك لونطري اكسبريس، وي نتوما مزيانين في لونطري اكسبريس، عندكم حظوظ كبيره بجوجكم، ولكن انت هو الدوموندور برينسيبال. وي تكون كونجوانت في لونطري اكسبريس. دير بروفيل ديالك انت مع المدام ولا عندك الولاد تاهم تدخلهم، راه يسولوك على كلشي في لونطري اكسبريس. ما تنساش لونطري اكسبريس راه كيطلبوا الفلوس، ماشي تخلصها. نقبلوك خصك البروف كونكور عندك 18000 ولا 20000 دولار خصك تكون عندك في الكونت في لونطري اكسبريس. وقدم في نوفو برونزويك. البارح درت حلقه طالبين لا سونتي ورجال التعليم، هادو كتسمى عقود عمل ابليكي عليهم، قبلوك ما يحتاجوش لك بحال لونطري اكسبريس، هما غادي يتواصلوا معك داك الشروط. وبون شونس. J'ai 2 ans d'expérience dans la maintenance industrielle. J'ai un diplôme de qualification mécanique polyvalente en usinage et réglage. 36 ans. قدم على عقود عمل في H360. بالنسبه وي يلا خداو دي ميكانيسيان اندستريال. هاد البيرو وي من خداوهم من دو شمال افريقيا، غيجيبوهم يعني قبلوهم دوزوا معاهم كلشي بحالك ميكانيسيان اندستريال كتسمى. خدوهم وقبلوهم لان حتى هم مطلوبين. ما كنتكلم لك على المكتب H360. انا عاود نرجع عليه، كنظن الناس يلاه التحقوا بينا ولا شي حاجه. ها هو نرجع ليه هنا ترافايور، حتى انا خصني نعمل
emploi disponible. بالنسبه للناس اللي ما كيلقاوش دي زوفر دومبلوا كتجيو لهنا سوميتر فوت سيفي، كتكليكيو عليها ضروري، حيت انا ما مشجعش. نتوما غادي تدخلوا الايميل ديالكم كوريال وتعملوا حساب من يعطيكم داكشي. بالنسبه للناس اللي باغيين كيقلبوا واش كاينه المهنه ديالهم، يعني هادو راه هادو عروض دي زوفر دومبلوا دي كونطرادات، يعني كيتسناو الناس يلقاوهم باش يشغلوهم باش تجي. كلهم ديمارش ديميغراسيون طومبورير دون لا بروفانس دو كيبيك. هاي كويزيني، شوفوا واش كيطلبوا بزاف كويزيني راه ما بقاوش لاقينهم مور لا سونتي كلهم. سبيسياليست دي فون تكنيك هو كوميرس دو كرو، الناس اللي في البياس دوطو في داكشي كله حتى هما. هاهي ديمارش ديميغراسيون طومبورير. نتوما هادي salaire de 13 jusqu'à 20 دولار سي بون. هما كلهم خذوا الوقت ديالكم وبحثوا. كلهم نخلي لكم هادشي اريتي البارطاج ونرجعوا. Pour mon frère, c'est un entrepreneur dans le domaine de construction entre 5 et 10 employeurs. J'exerce même domaine. Je suis superviseur maintenant. Un an avec difficulté les employeurs. Ma femme, je suis صراحة. Pour votre frère, oui, c'est un entrepreneur dans le domaine de construction entre 5 et 10 employeurs. J'exerce même domaine. Je suis superviseur maintenance dernièrement avec difficulté les employeurs. ما فهمتش الصراحه السؤال. ديفيكولتي زومبلويور ما فهمتش صافي دير كوا. واش كتقلب اوفر دومبلوا؟ وي ممكن لا فيك لي كونديسيون، ولكن ما فهمتش السؤال صراحه مزيان، اسمح لي. هل ممكن بشهاده الترجمه فقط يقبلوها ولا يجب اش توصل ممرض؟ شكرا لك. جاوبني سؤال اخر. في حالة قام اتصال بي من طرف قيم بمعادلة الشهادة الأخ من الجزائر. مرحبا، نفس خاطرك. لا قبلوك بروميير شوز راه غادي يعطوك لي زانستركسيون اش غادي خصك تعمل. هادي راه غادي يشرحوا لك. كاين وقت، كاين واحد لو ديلي، ما غاديش يعطوك شهرين ولا شهر، حيت بعض المرات لي زومبلويور كيكونوا واقفين. راه بحال دابا هادشي ريستوراسيون داكشي واقفين عليهم لو بلو فيت بوسيبل. المعادلة كنصحك وجد راسك حسب ما فهمت. الشهاده ترجمها باغ ان تراديكتور سيرتيفي اكريديتي من شوف انت كنظن راه عندكم في الجزائر تكون مترجمه بالفرنسيه وتوجدها، لان غادي يقدروا يطلبوا لك تيليفيرسيها. يصيفطوا لك واحد لو لين باش كتدخل لو دوكيومون ديالك، ان لين سيكوريزي كيتسمى، وتدخل لي دوكيومون ديالك وجدها. ما خسرتي والو. لي ديبلوم ديالك يكونوا مترجمين وداكشي، وحطهم اون سي جامي. انا رسلت لهم سيفيت مجال الفنادق وصيفط لهم ايميل ان خصني صيفطوا لي ايميل انه خصني نصيفط لهم الشواهد او كونتاكت ديال الناس اللي كنت خدام معاهم وما عنديش الشواهد. شنو الحل؟ ودابا انت ولا انتي فردا دابا انت قبلوك. وي دو برينسيپ كنتفاهموا الموافقه المبدئيه. راك حطيتي لهم صيفطتي السي في لوطيلغي، لان كيقلبوا عليكم نتوما صحاب لوطيلغي وداكشي، لقاو فيك داكشي اللي بغاو صيفطوا لك. يعني بغاو يلا تكلمت عليها، خصك تعطيهم لي ديبلوم، تيليفيرسي لي ديبلوم. كنظن راه صيفطوك واحد لو لين باش كتيليفيرسي داك لي ديبلوم ديالك. يعني داك لي المشكل اللي عندك ما عنديش الشواهد، راه مشكل غادي نقول لك بصراحه، ما عندك الشواهد سافا با مارشي، سافا با مارشي. وكنقول نو خصك الشواهد، لان ملي كتكتبوا في السي في عندي راه خصك تثبتها ماشي بالكلام. راه اي واحد يقدر يقول لك انا سوي بيلوت دافيون سيفيل استرونوت، وباش غادي تثبتها
خصكم اثباتات. انا كنظن دابا انت ولا انت قطعتي 50% ديال الطريق، ولكن عندك مشكل لان ما عندك الشواهد ما يقبلوكش. كنظن ونكون معك صريح، خصك تلقاي الشواهد. هادشي اللي وقع، راه وقع في المكتب. وي كنتمنى الخير زعما كنصرح. حاولي تقلب على الشواهد ديالك ولي ديبلوم ديالك في اسرع ما يمكن، لانك راك قطعتي 50% باش تاخذي عقد عمل وتجي لكندا. هذا هو الشيء اللي وصلوا معاك كنتكلموا عليه. لا عندك لغه التواصل، كنتكلموا في عقود عمل حتى تواصل وكتفهم ماشي مشكله. اما ما كنتيش يعني النعت ما كاين والو، كاين مشكل. وي ما كنتيش كتكلم فرنسيه باتاتا ولا كومبليتمون بهذا المعنى، ما كتكلمش فرنسيه غتكون عائق. اما الا كنتي كتواصل بالفرنسيه كنتكلموا على كيبيك وهذا المكتب ما يكونش مشكل، لان كويزيني وهذا الشيء ولوطيلغي وهذا الشيء كله ما كيطلبوش اختبار اللغه. كنت كنقولها دائما وكنأكدها، حتى نديرو فيزا لاجون ما يطلبهاش لك الا في شي حالات يعني الا كان كيشوفك انك ما كتفهم والو ولكن ما يطلبوش لك. بشكر سيد. لقد قدمت لمكتب التوظيف وقمت بإرفاق شهادة العمل والدبلومات وغير موثق تاع السيرة الذاتية، ولم أتلقى أريد من أي رد من أول سبتمبر. هذا السر نو يعني توتي بو سي تسنى. ما عرفتش فاش قدمتي، شنو علاش قدمتي، ما عرفتش شنو المهنه اللي كتزاول. لا كنتي في الصحه ولا كنتي في هاد لوتيل غي ريستوراسيون داكشي، كنظن غادي هما الناس راك شفتي في التعاليق قبل كيقولوا لهم عطونا لي ديبلوم. يعني ملي كيتصلوا واش المكتب باش نتفاهموا هنا، المكتب راه كل ساعه داك الموظف ولا داك الموظفين راه كيتخلصوا. يعني ما غاديش يضيع 4 سوايع ولا 3 سوايع مع واحد هكاك. راه الباترون ديالو ما غاديش الباترون راه كيخلص. المكتب ما يضيعش معك الوقت اللي ما شافش فيك الربح. يعني اتصل بك دار معك واحد الاجراء وبدا كيتصل بك، راه كيشوف فيك بوتونسيال ان امبلوي بوتونسيال انك راك غادي تجي يربح من وراك. لما اتصلش بك يعني راه باقي المهنه ديالك ولا ما لقاش فيك داك الشيء، ولا باقي ماشي ديك المهنه باقي ما لقاهاش. هنا راه كلشي بالفلوس. Un diplôme tant qu'agent de réception. Mhm. Par contre, pour mon expérience, c'est dans l'animation touristique. 3 ans et réceptionniste 1 an. L'expérience, bon, قدم على âge 360. راه عندك l'expérience minimum 1 an في le même domaine, je crois, la réception. La réception راه هنا راه كتدخل في كلشي، انت لوتيلغي ولا انت ياسين قدم اش 360. راه كاينين دي زوفر دومبلوا بهاد لي ريسبسيونيست و لي زاجون داكوي اللي كيسميهم كلشي هنا. اجون داكوي سيرفيس على كليونتيل غادي تدخل في هادو انت ولا انت كنظن انت. اش 360 راه كاينين عقود عمل خاصه بكم اجانب، لا فك دائما الشروط كلها مطلوبه. عندي 28 سنه وعندي دبلوم حداده فنيه سودور وحاصل على شهاده البكالوريا، وانا حاليا نشتغل فرصه كسودور. كيف اثبت تجريد العمل هنا؟ ما عرفتش واش كتكلم من المغرب ولا كتكلم من دوله اخرى، ما عرفتش. عندك كل شيء، خصك البروف ديال ليكسبيريونس. هاد سميتو الكراج ولا الورشه، سي سا الكراج خصو يعطيك كيخلصك. ما عرفتش يعني واش مديكلاريك في سي ان اس اس ولا كنتي مديكلاري. راه هي ديك البروف غادي تاخذها من سي ان اس اس. ما عندك شيء. ما كنتيش في الدوله، ما كنظن الجزائر ولا تونس ولا شي حاجه. كنظن المغرب انت ولا تكون الجزائر. هما كيقولوا سودور سي سا سي ان اس اس، ولا يعطيك بروف ديال الاتيستاسيون تكون كوم كوا راك كان كوم كوا راك اشتغلتي من تال دات تال دات. هذا هو البروف ديالك ديال ليكسبيريونس ديال التجربه. ضروري التجربه. والسودور راكم مطلوبين، سودور ميكانيسيان الكتريسيان بلومبي كلشي. هاد لي ميسي سيرتو انت عندك الباك اون بليس. كنظن راه غادي تكون كتكومينيكي بالفرونسي. خاصك تعمل هاد الطريقه هادي. Salut, j'ai 28 ans et 2 ans d'expérience dans le
Les ressources humaines, le recrutement, mais je n'ai pas trouvé qu'une offre d'emploi correspond à mon profil assurance possédé. aucun retour. Oui, vous avez raison لأن بوب هاد الميسي ما مطلوباش في البيرو. بروميير شوز باش نكونوا اونيت ما كاينش شي اوفر دومبلوا بوغ ان ريكريتور. الحل الوحيد انك غتمشي للغوبريك ديال سوميتر فوت سي في وتحط السي في ديالك، لان ما كاينش اوفر بالنسبه للناس ديال الريسورس هيومان. ممكن تمشي لونتري اكسبريس دير بروفيل ديال لونتري اكسبريس، ولا تمشي لي بروفانس بحال نوفو برونزويك ولا مانيتوبا وتابليكي سور دي بوست في الريكروتمون في الريسورس هيومان وحتى اونتاريو تاعهم. اما البيرو نو ما كاينش دي جو كوا با كاينش دي بوست بور دي ريكروتور، ولكن بور سو ميتر فوت سي في وي بوفي الفار. هل هناك مهن يستطيع يعملها الأستاذ؟ ما فهمت السؤال ديالك. الأستاذ راه مطلوبين الأساسيين في كيبيك وفي نوفو برونزويك وفي مانيتوبا وفي أونتاريو، سيرتو نوفو برونزويك حلقة ديال الأمس على باب كندا، كاين لو ليان باش تقدم. وي ممكن. أما مهن يستطيع أن يعمله أستاذ، ما فهمتكش بغيت تقول بهذه الكلمة هذه. واش زعما كاين تغيير المهنة ديالك؟ ما نظنش، لأن خصك اما لك تبغي تدخل بلونتري اكسبريس دخول سريع حساب المؤهلات ديالك والكفاءه ديالك وي كنتي تجيب عقد عمل. ما يمكنش تغير الا جيتي هنا بيرمي لا بليبار يعطوك ان بيرمي دو ترافاي تمبورير فيرمي، ما يمكنش تغير المهنه ديالك سينو غادي يولي عندك مشاكل. خصك تدخل استاذ تبقى استاذ حتى تاخذ الاقامه الدائمه ديالك، ومن بعد كتولي حر. الله يجعلك تولي لي بغيتي. ماتون ان ما عندكش لا ريزيدونس بيرمانونت عندك مشكل، خصك تبقى لا جيتي كاستاذ نوفو برونزويك قدم ليهم راه باغينهم الاساسيات سيرتو ديال الفرنسيه ولا الانجليزيه باغينهم. انا احمل جواز سفر فلسطين واعيش بالاردن، نفسي تقديم لهجره كندا، لدي خبره 10 سنوات شؤون الموظفين، زوجتي مع دبلوم مكتبه وي ممكن الاخ من الاردن كنظن ممكن تقدم على الهجره الى كندا. وي خبره وداك الشيء. سيرتو كنظن انت كتكلم اكثر انجليزيه على الفرنسيه كنظن الدول المشرقيه. ما ننصحكش بكيبيك، انصحك بمقاطعه غير كيبيك، يعني نوفو برونزويك ولا اونتاريو ولا مانيتوبا. ممكن تقدم لهم في الهجره. خصك حاجه اما على عقود العمل بهذه المؤهلات والشروط اللي فيك، او بالدخول السريع. هو الدخول السريع انت والزوجه والابناء. نعم خص يكونوا عندك واحد ملي كتقدم يكون عندك اثبات ان عندك واحد القدر من المال في الحساب البنكي ديالك، كنظن 20,000 دولار وما فوق. لا عندك هذا المبلغ زائد انك عندك اختبار اللغه، ممكن تعمل اختبار اللغه بالانجليزيه، لك كنتي كتتقن اللغه الانجليزيه انت ولا الزوجه ديالك، تقدم في الدخول السريع خارج كيبيك. ما تقدمش كيبيك، كيبيك غيطلبوا لك الفرنسيه هي الاولى كاختبار اللغه. كنتمنى لك حظ سعيد. J'ai un diplôme en BTS en architecture avec une expérience de 2 ans. Ma femme a un master de 2 ans en biochimie, appliqué avec une expérience de plus de 5 ans comme vendeuse en pharmacie. Vendeuse en pharmacie, architecture avec expérience de 2 ans. Ma femme, بجوجكم عندكم des qualifications, des compétences assez élevées. يعني بجوجكم سي بون. يعني انت واش كتكلم باغي الدخول سريع لونتري اكسبريس، وي عندكم لي كومبيتونس لي كاليفيكاسيون. اما لا الزوجه ديالك كتقلب على عقد عمل اوفر دومبلوا، غتقلب على تكنيسيان اون فارماسي. هنا كتسمى داك لومبلوا ديالها فوندوز كتسمى تكنيسيان. مطلوبين داخله في لا سونتي. لا سونتي كيعرف واحد الخصاص كبير. كاينين دي زوفر دومبلوا في تكنيسيان اون فارماسي. وي كنتو بغيتو انت اركيتكتور، يعني كنتو بغيتو الدخول سريع، راه تكلم شنو هما الشروط. عندكم مؤهلات، ما عرفتش العمر ديالكم،
دائما قل من 45 عام 40 عام، حيت قد ما زدتي في العمر قد ما كتفقد النقاط. فو بيردي دي بوين جوسكا 40 طون جوسكا 35. بجوجكم يعني اما لونطري اكسبريس ولا المدام تحاول في كوم تكنيسيان فارماسي. كاينين عقود، كاينين دي زوفر دومبلوا. حتى انت كاين لان المهنه ديالك راه مطلوبه، ولكن هي اكثر منك، لان في لا سونتي مطلوبه اكثر من الدومين ديالك. كتكلم في لي زوفر دومبلوا. ان شاء الله. وي شكرا. نرجو منك تم حلقه خاصه بالممرض بحيث نصف. وي بجوج ممرضين، وان شاء الله غادي نعملها ماشي مشكله. راه البارح درت حلقه خاصه، رجع الحلقه على بلاد كندا. راه رئيس وزراء ربما وكلا عندي، اسمحوا لي واحد الدقيقه. كنظن الاخ اوب اسمحوا لي غادي تشوف du Conseil du Trésor qui va vous expliquer ça tantôt, de dessiner un incitatif pour que les gens d'abord reviennent au travail puis travaillent à temps plein. Vous allez voir, j'annonce donc aujourd'hui une nouvelle prime qui va être. باش تعرف ان راه ولا كيعطي $1000 بونيس بريم باش الناس تشتغل في هذه الحلقه ديال الممرضين والممرضات. كنظن غادي نشكركم وناخذ اخر سؤال، وكنتمنى حظ سعيد للجميع. الله يخليكم. اللي فيه الشروط دائما، راه عقود دائما موجوده مجانيه بدون وسيط. كتبقى الشرط الوحيد يكون فيك الكفاءات، الدبلوم، الخبرات، التواصل باللغه، يكونوا هادو هما الشروط. وتخلص الامور ديالك اللي قبلوك، يعني الترجمه، اجراءات الفيزا وداكشي في بلادك. اما العقد راه مجاني 100% مطروح من طرف مكاتب التشغيل هنا. كنصحكم قدموا راجعوا الحلقات السابقه، سيرتو الناس ديال جميع الميادين، ولكن الصحه وهادشي الفندقه، لوتيلغي، الريستوراسيون، فاست فود، كلشي هادشي مطلوب. ناخذ اخر سؤال وغادي نتمنى لكم حظ سعيد. وي يلا شفتك، اسمحوا لي. سيارة الاسعاف مطلوب في ميدان الصحه. وي لا عندك لي بروف مطلوبين. سي سور ما غاديش تجي تخدم هنا امبيلونسي. باش نتفاهموا، امبيلونسي هنا خصك دير واحد الدبلوم جكروا ديال 6 موا، كنظن 6 شهور ولا 8 شهور كنظن. وي باش كتولي امبيلونسي هنا ولا عام. حيت امبيلونسي هنا بحال الدول راه امبيلونسي وكيعطي لي برومي سوين، يعني كيدير واحد الفورماسيون ديال لا سونتي اون ميم طون. مطلوبين. وي ارجع للبيرو المكتب، شوف واش كاينين دي زوفر دونك هو تما. بالنسبه هو السور غادي يديروا كليفغور بور لانستون ولا شي حاجه باش تجي كوم شوفور كونديكتور. كاينين دي زوفر دونبلو كونديكتور ليفغور وداكشي مطلوبين. باش تولي امبيلونسي ما نظنش، لان هنا ريغلومونتي تاعي ماشي ريغلومونتي، سا برون با ان بيرمي، ولكن خصك دير واحد التكوين خاص هنا في كيباك باش كيعطوك واحد لا كارت دو كومبيتونس باش كتولي امبيلونسي. امبيلونسي راه كيتخلصوا مزيان هنا. كنظن راه كيبداو 23 $24 على $24 الساعه باش كيبدا، باش كيطلعوا حتى 30 جكروا ولا شي حاجه دولار الساعه. لي زومبيلونسي عندهم دي بون كونديسيون. ولكن قلب انت في المكتب على شوفور ليفغور. هذيك امبيلونسي ديرها كوم كورا اكسبيريونس عندك في لي زومبيلونس الصحه. اخر سؤال. est-ce que je peux postuler pour les deux programmes Arima entre express en même temps? non ما ديرهاش نصيحه. نو اما شوف انت اش بغيتي، اختاريتي اريما سير الاريما ولا سير الاونتري اكسبريس. ما تعملهاش. شوف انت فين عندك اريما. راه اريما شنو هو الفرق بين اريما اونتري اكسبريس؟ اريما طويله، سا برون ان ديلي، هذا هو الفرق. اونتري اكسبريس سريعه. بون كونساي ما ديرهاش. كتبغي تجي في اسرع ما يمكن سير لونتري اكسبريس. ولا تقدر شي بروفانس ملي كتشوفك انت درتي لونتري اكسبريس فيدرال باش نشرح لك سريعا البروفيل ديالك زوين، يعني اتيرون امبرسيونون ولا شي حاجه في كلشي. راه لي بروفانس
ملي كنقول لي بروفانس مانيتوبا يوكان هذيك كيشوفوا داك البروفيل ديالك شي وحده حتى كتقول لك انت عجبتينا كيصيفطوا لك ديزينياسيون انت كاع ما كتكون معول عليها باش نتفاهموا حتى البرتا كتصيفط لك ديزينياسيون كتقول لك حنا راه مهتمين بالبروفيل ديالك عجبنا حنا نعطيوك لا ليتر دافو ودير معنا اجراءات دير معنا اجراءات من احسن لك اونتري اكسبريس فيدرال احسن لك. شكرا لكم جميعا كنتمنى التجربه تعجبكم ان شاء الله بروشينمون غادي نحط لكم واحد نيميرو تليفون ولا واتساب ولا نيميرو تليفون باش تتصلوا مباشره باش الناس اللي كيسمعوني لي بلاتفورم ثلاثه هوم فيسبوك يوتيوب وتويتر نحط لكم التليفون راه كنوجدوا فيها باش تتصلوا ان شاء الله وطرح السؤال ديالك اونلاين. انا كنطلب منكم ان شاء الله ما يكونش طويل توجدوا السؤال قصير باش نخليو لكل شيء يحاول يدوز. ونحاول المره الجايه ان شاء الله ظروف العمل وداك الشيء يكونوا معايا مكتب تشغيل ولا مكتب تشغيل الثاني ديال لي زانفيرميا ولي زانفيرمي ويجاوبوا على الاسئله ديالكم. ولكن راك عارفين الوقت بعض المرات ما كيلائمش ولكن غنحاولوا قدر المستطاع نعطيكم اخبار باش نساعدوكم ونشرحوا نبسطوا الامور وما تكونش شي حاجه كتبان لكم بحال شي جبل. هاد الاجراءات راه في لا فورم راه كتبان جبل ولكن في لو فون راه انا عرفتي كيفاش وخديتوا الوقت وتمهلتوا وشويه الصبر راه ساهل راه كلشي ساهل. ما كتطلبش حاجه كبيره. غادي ندير لكم نيميرو دو واتساب تتصلوا مباشره ان شاء الله يعني بلا فوا ديالكم مباشره. شكرا لكم جميعا. حتى عندي واحد لو ديلي كنشكركم. ما تنساوش شاركوا هاد لي فيديو عموا هاد المعلومات الله يخليكم للجميع باش كلشي يستافد. كيف كنقول راه كاين الناس اللي فيهم كفاءات وما عارفينش. كاين اللي كيسحب كندا راه ما عندكش دكتوراه ولا عندك ماستر في جيني ايروسباسيال ولا شي حاجه راك ما تدخلش شي نو راه ما كاين قله قليله. قبل دابا راه ما بقاوش كيشجعوا ديك الكفاءات الكبار ولاو كيبغيو هاد لي ميسي سيبلي يعني تجي لي بيرمي دو طرافاي وتدخل مباشره للسوق المارشي طرافاي تخدم تخلص الضرائب انتيغرا سي بون. يعني راه بدلوا وسهلوا هي راه سهلوها وبدلوها. شكرا لكم. بارطاجيو لي فيديو وعموا الفائده والى اللقاء. شكرا للجميع.